مساء الورد والفل والياسمين والمحاشي التحفة. كنت قلت لكم في فيديو قبل كده ان مفيش حاجة اسمها اكل وحش واكل حلو. في حاجة اسمها اكل على ذوقك او اكل مش على ذوقك. الدليل على كده انا في يعني مرة اول ما ابتديت المشروع بتاعي ده كنت يعني هقدم اكلة هيتباع منها ل3 عملاء، واخدت الفيدباك منهم. الحمد لله كلهم شكروا في الاكله. واحد منهم قال انها تحفه وملحها مظبوط جدا. التاني قال ان هي حلوه بس محتاجه ملح زياده. التالت قال هي حلوه بس محتاجه ملحها يبقى اقل. والله يا جماعه التلاته كلوا من نفس الاكله، والتلاته ما يعرفوش بعض، كل واحد في مكان. 3 بيوت كلوا من نفس الاكله، قالوا آراء مختلفة فيها. فعشان كده بقول في حاجة اسمها أكلة على ذوقك وأكلة مش على ذوقك، أكلة مناسبة ليك وأكلة مش مناسبة ليك. والدليل على كده أنا في ناس كتير جدا كانوا بيرشحوا لي مطاعم أكل منها، بصراحة كده يعني واخدة سمعة بالنسبة لي على الفاضي. أنا بالنسبة لي كان أكلهم أقل من العادي، وفي مكان ممكن أكون باكل منه ومحدش يعرف عنه حاجة خالص والاقي أكله تحفة. ويعني انا اللي اقصد اقوله ان احنا اذواقنا مختلفه، فمفيش حد يقول ايه لا الاكل حلو الاكل وحش الاكل سيء. الريفيو ما يتقالش كده، الريفيو يتقال ان كان مناسب ليك او لا. انا بس حبيت اوضح الموضوع ده لانه مهم جدا، لان في ناس ما بتقدرش تفرق بين الاكل السيء والاكل اللي مش مناسب ليها، اللي مش على ذوقها. وشكرا.